وصلت على النرويج وسويت لكم vlog على ال airport، المطار. ان شاء الله يكون عجبكم. مطار مرة نظيف وما في ناس كثيرين، ما في زحمة يعني. وشوفوا ثلج everywhere، يعني ثلج في كل مكان، يعني بلد جدا جميلة جدا نظيفة. حسوي لكم vlog ان شاء الله يعجبكم. وهذا يا جماعة الأنف الزمام هذا مو حقيقي، هذا المكياج، يعني لو سويت كذا يطلع يعني بس ملصق. شوفوا يا جماعة والله كأني قاعدة في فيلم، كأني شفت ايش سويت Photoshop ومو حقيقي. شوفوا الطرق، وهو قاعد يسوق شوية بالراحة بالراحة عشان ما يسوي كذا في الشارع، يروح يمين يسار يعني ما يفحط، عشان كذا قاعد يمشي بالراحة. شاشة هنا فوق توريك المحطات وكل محطة كم دقيقة توصل. هذا كيف يطبخونه؟ هذا مرة كبير. الحين قاعدة في السوبر ماركت وحاجة عجيبة غريبة. عندهم أشياء كذا ما أدري هذا شنو. هذا is it prawns؟ Baby prawns or something. Baby prawns. حط اسم ال prawns تحت، ما أعرف اسمه بالعربي شنو، لكن شيء غريب عجيب يعني. سمكات مخلوطات هنا قاعدات جوا في ال jar هنا. وهذا insane، هذا مرة غريب. I'd say it in English because I feel like English easier. أحس إنه الأكل النرويجي مرة مو حلو، لأن أنا ما أحب الأكلات السمكية، سمكية كذا يعني تخلي جسمي كله يتقشش كذا يعني. Like look at this. شوفوا هذا، حشرات حشرات يعني كله حشرات بحرية يعني حاجة. خلي أروح أخذ لي ماكدونالدز أحسن لي. أحس بالنرويج يحبوا يعني يمشوا كثير، لأن إحنا ماشيين والله ماشيين ماشيين عشان نركب ال train ومو قادرين، ما عارفين يعني يمين يسار يمين يسار. شكله شوية مخيف كمان. أوه فتح الباب، يعني شكله شوية مخيف يعني ما أدري. عندهم محلات زي كذا. That's the train station in Oslo. حوريكم أنا وين ماشية، ماشية أركب أسوي husky sledging. حكتب اسمه تحت هنا إيش مكتوب، يعني إيش معناته بالعربي، اللي هو يعني تزحلق في الثلج لكن كلاب يسحبوا العربة. وخلينا نشوف يلا. So الحين حوريكم شيء مرة مرة interesting. يعني شوفوا هنا، هذه مدرسة في النرويج، مدرسة ابتدائية للأطفال. لحد ما رحنا سألنا أحد، سألناه إنه هذه مدرسة؟ قال أيوه هذه مدرسة. قلنا كيف هذه مدرسة؟ معقولة يعني؟ والله مو مصدقين. تعرفوا كيف شكل المدرسة الابتدائية في النرويج؟ هذه هي عندهم، هذه المدرسة هنا، وهنا هذا الملعب حقهم يلعبوا برا في المدرسة، وبعدين يخشوا يدرسوا فصولهم. ونحن جينا على المدرسة بالصدفة عشان كنا بنسوي husky sledging، وهذا ال center حقهم، لكن لصراحة مسكر، ومرة كنت معصبة وزعلانة، يعني كنت مرة يعني مو فرحانة. ليش؟ لأنه يعني ركبنا فوق وجينا من هناك، مو بس من هنا، من كمان في جبل صغير كذا ثلجي ثاني كبير من هناك، جينا طالعين ونازلين وطالعين ونازلين لما صدعنا وراسنا يعني سوى كذا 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 يعني. بس هذا هو، كنت بس بوريكم المدرسة وأوريكم هذا المحل، يعني جدا جدا عجبني والله. واحد يعني إلا إيش يخلي البريطاني يجي هنا. أنا اتعزمت على ال Nobel Peace Prize حق رئيس الوزراء الأثيوبي. اليوم هو استلم ال Nobel Peace Prize عشان هو سوى سلام بين إثيوبيا وإريتريا. انتظروا خليكم معانا. ከዚህ ሁሉ አንተ ነህ የኔ ድርሻ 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 ድርሻ። ስትለኛ ልናገር ጠፋብኝ የምለው የተለየ ፍቅር ነው ይኸው እምላለሁ የልቤን። نخلي علم تشاد يرفرف في كل الأشياء المهمة اللي تحصل في العالم، زي اللي حصل اليوم إنه هو استلم جائزة السلام العالمي، ال Nobel Peace Prize. يوم تاريخي، وعلم تشاد رفرف في هذا اليوم التاريخي. معاكم شيبيلا، إن شاء الله يكون ال vlog هذا عجبكم.